السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم دائما قفطان شاهيناز متواجد مدينة القنيطرة. اليوم جبت لكم موديل راقي، موديل جديد، جلابه للمناسبات والعيد. يعني فكرت بخصوصا الناس اللي ما بقاوش كيبغيو يلبسوا القفاطن والتكاشط الا كانت شي مناسبة. جبت لكم جلابه هميه، جلابه مخدومة دائما باليد، كيف ما دائما كنخدموا باليد، حنا ما كنديروش la machine. Donc هانتوما شوفوا le détail ديال الجلابه كلها بالحجر هابطة في الكمام، فيها الخدمة المعلم هنا في الكتاف. هانتوما شوفوا le design اللي حطينا عليها، le design خاص. الله يعطي الصحة النباتات ديالنا والصنايعيه ديالنا اللي كيعاونونا حتى هما. La qualité ديال الحجر c'est ال MGB، la bonne qualité، ماشي الحاجة نعطيوها لكم غادي تكحل. شوفوا الخدمة المعلم هنا في الكتاف، خدمة المعلم هنا، وخدمه ديال البريد، خدمة ديال البريد هنا لتحت. جلابه الصراحة راقية، يعني اللي ما تحشمكمش. والحمد لله كنشكركم دائما على الاتصالات ديالكم وعلى les clients satisfaits. Donc اللي بغى هاد الجلابه هادي، ها هو الرقم ديال الواتساب، يدخل عندنا. راه هاد la couleur هادي راه c'est du bleu mauve، couleur اللي هي زوينة صيفية وتخدم لكم حتى الفصل الشتاء، يعني جلابه هماويه. وان شاء الله باقي نتلاقاو فيديوهات اخرين. مرحبا بكم.